السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دكتور سيد العسال. النهاردة فيديو سريع كده عشان نتكلم عن الليجال بيجز أو الصفحات القانونية اللي لازم تضاف للموقع بتاعنا، زائد صفحة الكونتاكت أس اللي هي الاتصال بينا لو حد عايز يتواصل معانا. فهما بيبقوا في الأساسي بيبقوا 3 صفحات لازم يبقوا موجودين. الصفحة الأولى اللي هي كونتاكت أس اللي هي صفحة التواصل. الصفحة التانية صفحة البرايفسي بوليسي اللي هي سياسة الخصوصية، وممكن يدخل معاها TOS اللي هي Terms of Service اللي هي شروط الاستخدام أو سياسة الاستخدام. بس أنا بفضل أعمل دي في صفحة ودي في صفحة تانية مستقلة. الصفحة التالتة اللي المفروض تتعمل كده تعتبر رابعة، يعني اسمها Disclosure Policy. دي خاصة بالذات بالافiliates، يعني ان انت بتوضح ان انت بتستفيد ماديا من الموقع ده بصورة او باخرى. دي قانون هناك بينص ان انت لازم تعملها عشان تبقى في شفافية مع الناس. في بعض الناس ما بتعملهاش صفحة مستقلة، بتحطها زي سطرين 3 كده باراجراف في كل بوست بيعملوه. سيان تقدر تعمل كده او تعمل كده براحتك، مفيش مشاكل. صفحة تانية جوجل بيفضل ان هو يلاقيها اسمها صفحة about اللي هي بتعرف عن صاحب الموقع او الشركة صاحبة الموقع. هنا في المواقع الصغيرة اللي احنا بنعملها مش فارقة كتير، بس يفضل لو تعملها. يعني انا مش هعملها دلوقتي اختصارا للوقت، بس هي about ما هي الا صفحة بيج عادية خالص، بس بتتكلم فيها عن نفسك وخلفيتك في البيزنس اللي انت شغال فيه، وايه اللي خلاك تعمل الموقع ده وهتفيد الناس ازاي. فهنبتدي اول حاجه بالبرايفسي بوليسي. الاول قبل ما نعمل، انا في هنا لما فتحت الموقع في ابديت، فانا قلت اسيبه عشان اوريه لكم بالمره بيتعمل ازاي. بتيجي هنا بيقول لك ان في واحد ابديت جديد لازم تعمله، في بلجن محتاج يتعمل. كل اللي بتعمله هنا تقوم جاي عامل سيلكت اول، هي هنا واحد بس عموما عشان لو كان اكتر من واحد يعني، وبعدين ابديت بلجنز. الموضوع بسيط ما بياخدش ثواني. هو هنا بيعمل ابديت بس خلاص كده الابديت اتعمل وكل حاجه تمام. فدي حاجة بسرعة كده على الماشي. احنا المرة اللي فاتت نزلنا بلجن اللي هو ووردبريس اوتو تيرمز. هنا all legal pages لسه احنا ما عندناش ولا صفحة، فهنا add legal pages. عايزين نضيف صفحة قانونية جديدة. فأول صفحة احنا عايزين نعملها اللي هي هنا بيديك 4 اختيارات. الجي دي بي ار برايفسي بوليسي دي للناس اللي هيتعاملوا في الاتحاد الأوروبي، بس دي مدفوعة. لو انت عايزها بتشتري، لو انت عايز تعملها بتشتري اللايسنس بتاعتها من هنا. احنا هنا نبتدي بالبرايفسي بوليسي terms and conditions اللي هي سياسة الاستخدام. custom legal page يعني لو انت عايز تعمل حاجة انت اللي هتعملها مش في الحاجات الثابتة يعني. هنا هتبقى disclosure policy زي ما قلنا. فهنبتدي بالبرايفسي بوليسي. في شوية بيانات هو هيسألنا عليهم، مجرد ما هنعملهم هيدينا السياسة الخصوصية جاهزة. ايه الويب سايت URL بتاع الموقع. اسم الموقع اللي احنا كاتبينه. البلد بتاعتك، كل واحد يختار بلده بقى. Egypt. What's your company name؟ اسم الشركة. أنا عملت اسم الشركة اسم الموقع. طبعا لو أنت ليك شركة باسم تاني هتحط الاسم بتاع شركتك. Can users create an account on your website؟ يعني هل يستطيع المستخدمين إن هم يعملوا account على الموقع بتاعك؟ أنا هقول لأ. What kind of personal information you collect from users؟ إيه البيانات الشخصية اللي أنت بتجمعها من الناس؟ هنفترض إن إحنا بنعمل إيميل ليست مثلا، فإحنا هنقول النيم والإيميل أدرس. بعض الناس بتستخدم التليفون نمبر وبعض الناس بتستخدم العنوان، احنا هنا ما بنستخدمهمش. لو بتستخدمهم لأي نشاط انت بتعمله اوكي لازم تعملها عشان تبقى واضح مع الناس اللي داخلة على الموقع بتاعك. Do you show ads with Google AdSense on your website؟ لو انت بتحط اعلانات جوجل ادسنس في الموقع بتاعك هتقول yes، مش هتحط يبقى تقول no. على فكرة من عدم الاحترافية ان انت تحط اعلانات جوجل ادسنس على موقع افيليت، عشان بس تبقى الدنيا واضحة قدامك. لو عايز تعمل جوجل ادسنس انا ما بفضلهاش لان فيها بعض المحاذير الشرعية طبعا. وده مش رأيي انا، ده رأي فتاوى كتير، بس كل واحد مسؤول عن نفسه يعني. بس لو هتحطه يبقى في موقع مستقل، ما يبقاش في موقع افيليت، لان ده بيضيع الاحترافية بتاعة الموقع. if required by law or subpoena، ما اعرفش ايه subpoena دي، المهم يعني will you disclose personal information or users of users to law enforcement agents؟ يعني لو القانون طلب منك ان انت تطلع بيانات شخصية خاصة بين المستخدمين للعملاء الحكوميين او القانونيين، هل هتطلعها ولا لا؟ والله دي نقطة محتاجة انك تسأل فيها محامي هل دي حاجة صح ولا غلط. بس انا مبدئيا
لو هي قضية او حاجة انا هقول يس يعني. بصراحة مش متأكد، بس هنا في الموقع ده احنا ما عندناش الموضوع ده، فمش هتفرق معانا كتير. لو هتبقى في شركة او حاجة يفضل انك تسأل محامي قبل ما تعملها. خلينا نقول نو بس create. كده الصفحة بيقول لك بوست درافت updated review بوست. ادي صفحة البرايفسي بوليسي اتعملت بمنتهى البساطة. ولو خدت بالك هي كانت المفروض ان هي تنزل في الفوتر هنا، بس معرفش ما نزلتش ليه. طيب هنبقى نشوفها بعدين الحتة دي. هي هنا لسه درافت، معلش سوري، لسه درافت، لسه ما عملناهاش ببلش. درافت دي يعني زي المسودة كده، فهو بيقول لك راجعها يعني قبل ما تنشرها. انهم عاملين ببلش. ببلش يعني نشر طبعا. هنا خلاص البوست ببلشت. شوف البوست تمام، ونزلت فعلا في الفوتر اهي البرايفسي بوليسي. هو البلجن ده بيعمل الخاصية دي، بينزل الحاجات في الصفحات في اللينكس ليها في الفوتر. فعشان كده لما هاجي اعمل الاباوت او الديسكلوجر بوليسي او اي صفحة انا عايز احطها في الفوتر، هعملها كأنها ليجال بيج عشان تظهر لي جنبهم في الفوتر هنا. اوكي. دي بالنسبة للبرايفسي بوليسي خلاص، وكتب لك من تاريخ النهاردة 10 فبراير 2019، يعني كل حاجة اوتوماتيك معمولة. طيب عايزين ندخل تاني داشبورد، نعمل بقى terms and conditions add legal pages. هنعمل terms and conditions برضو كذلك نفس الأسئلة. البلد Egypt. نفس الأسئلة برضو. Do you want to make it clear that your own content and trademarks are your exclusive property؟ يعني هل المحتوى بتاعك والعلامة التجارية بتاعت الموقع هو محتوى حصري ليك؟ فهقول yes، إن محدش يقدر يستخدمها غير بموافقتك. Do you want to be able to terminate access to certain users if these users abuse your website؟ يعني هل انت عايز يبقى عندك القدرة على انك تنهي امكانية الدخول لبعض المستخدمين لو هم اساءوا استخدام موقعك؟ يبقى yes. For any material changes to the terms and conditions you should notify users in advance. How many days notice you will provide before the new terms and conditions become effective؟ يعني بيقول لك لو انت هتعمل تعديل في سياسة ال terms and conditions دي، ان انت لازم تعمل تنبه المستخدمين مقدما قبلها. فبيقول لك كم عدد الايام اللي هتنبه الناس قبلها بالتغييرات اللي هتعملها دي. بيقول لك recommended 30، يعني قبل ما تعمل التعديلات دي بشهر لازم تعرف الناس. طبعا ده للناس اللي عندها مواقع عضوية أو حاجة اللي عندها ناس مستخدمين يعني. Do you want to limit your liability by providing your website on an as is and as available basis؟ هنا بيقول لك إن أنت هو بيقول لك يعني هل أنت عايز تقلل مسؤوليتك بإن أنت تزود بعض السياسات الخاصة بالديسكلوجر ديسكليمر أنت بتعرفهم، يعني أنت بتستفيد إيه من الموقع ده. فهتقول yes please include a disclaimer disclosure in the legal page. دي على فكرة ممكن بنسبة كبيرة تغنينا عن disclosure policy الصفحة التانية، بس برضو زيادة في الاطمئنان بنعملها يعني. كده create، اتعملت الصفحة draft على طول بقى publish، مش هنوجع دماغنا يعني. view post، بقت عندنا terms and conditions، بيقول لك كل سياسات استخدام الموقع. الديسكليمر هو اللي كانت النقطة الأخيرة. يقول لك إن استخدامك للخدمة هي مسؤوليتك الخاصة. service provided on an as available basis. service provided without warranties، إن مفيش ضمانات من أي نوع. لا هنا دي ما تغنيش عن الديسكليمر الديسكلوجر بوليسي بتاعت الافيليتس اللي لسه هنعملها. دي حاجة ودي حاجة، دي بيخرجك من المسؤولية إن المستخدم بيستخدم الموقع على مسؤوليته الشخصية ومفيش ضمانات من أي نوع. وبرضه اهي نزلت تاني جنب التانية، بقت اللينك اللي هي موجودة اهي. طبعا اي حد قانوني دخل الموقع بيحب يشوف دي، وجوجل لما تيجي تعمل اعلانات هو الفيسبوك بيحبوا يشوفوا البرايفسي بوليسي تحديدا.
فلازم تبقى موجودة في جميع صفحات الموقع بتاعي. وعشان كده البلجن بيعملها في الفوتر، لأن الفوتر ده ظاهر في كل الصفحات. طيب الصفحة اللي بعد كده، احنا الأول هننزل الداشبورد تاني، عايزين نعمل بقى custom legal page. auto terms add legal pages. custom legal page. custom دي يعني انت اللي بتختارها يعني. هنسميها disclosure policy. طيب هنا هو مش مديني تمبلت ليها، يعني مش مديني قالب ان انا اعملها عليه، فانا هروح لجوجل واكتب disclosure policy generator اهي، اللي هو بيعمل لي disclosure policy. ده الموقع اللي احنا هندخل عليه اسمه disclosurepolicy.org، اللي عايز ممكن يدخل عليه على طول من غير ما يدور يعني. وهنمشي مع الخطوات اللي هو مديها لنا. generate your own disclosure policy now، اعمل disclosure policy الخاصة بيك. فبيمشي معاك 6 خطوات عشان يديك سياسة الديسكلوجر بتاعتك. ديسكلوجر يعني انت بتكشف البيانات بتاع، مش البيانات الشخصية، لا يعني انت بتعرف الناس ان انت ايه الفايدة من الموقع بتاعك. هتعرفوا هتفهموها دلوقتي لما نشوفها يعني. اول سؤال، التايب اوف بلوج، ايه نوع المدونة دي؟ ايه نوع المدونة اللي عندك؟ هل انت هتدي بيانات للاتصال بيك في المدونة ولا لا؟ fill in the options and click continue. اكتب يعني هتختار هنا وتكتب المطلوب منك هنا. وهنا بيقول لك ان هم مش هيخزنوا المعلومات دي اللي انت هتدخلها في اي مكان، فانت مطمن ان انت هتدخله ده حاجه ليك انت شخصيا بس. ان هنقول بلوج دي personal blog written and edited by me، يعني هي شخصيه بتستخدم بواسطه وبتتعدل بواسطتي انا بس. لو انت اكتر من شخص هتكتب collaborative blog، يعني اللي بمجموعه من الناس، فكل واحد حسب هو بيشتغل مع حد ولا لوحده. ولو هي حاجه معموله مدفوعه من شركه او حاجه هي اللي دافعه لك عشان تعملها، بتختار الاختيار الاخير. For questions about this blog please contact، هتكتب اسمك. لا يعني بيقول لك لو في اسئله عن البلوج دي اتصلوا بمين، هتكتب اسمك او اسم الشخص المسؤول بالاتصال في الموقع بتاعك. continue. step 2 compensation. compensation ده يعني تعويض، يعني انت بتاخد التعويض مقابل ايه، يعني انت بتنشر الكلام ده في مدونه ليه يعني. بيقول لك معظم البلوجز بياخدوا form of compensation whether it be cash, free lunches, products and so on. ايه نوع التعويض انت هتاخده؟ فلوس ولا هدايا مجانية ولا منتجات هتاخدها تجربة يعني في ناس بتعمل ريفيو مقابل بس ان هو ياخد المنتجات مجانا عشان يعمل ريفيو عليها. هنشوف الاختيارات. This blog doesn't accept any form of advertising, sponsorship or paid insertions. We write for our own purposes. ده بيقول ان هو ما بيعملش اي نوع من الاعلانات، ما بيقبلهاش، بيكتب لاغراضه الشخصية فقط. However, we may be influenced by our background, occupation, religion, political affiliation or experience. ولا بيقول ان احنا بالرغم كده احنا ممكن آرائنا تتأثر بخلفياتنا العملية او الدينية او السياسية. طيب this blog doesn't accept any form of cash advertising, sponsorship or paid topic insertions. However, we will and do accept and keep free products, services, travel, even tickets and other forms of compensation from companies and organizations. يعني هنا بيقول ان احنا ما بنقبلش اعلانات برضه زي الاغنيه، بس بالرغم كده احنا بنقبل هدايا، خدمات مجانيه او منتجات مجانيه او تذاكر رحلات اي كده. الاختيار التالي this blog accepts forms of cash advertising, sponsorship, paid insertions or other forms of compensation. يعني بيقول ان المدونة دي بتقبل الاعلانات المدفوعة او الرعاية او اي حاجة مدفوعة بتتحط فيها او اي نوع اخر من الكومبنسيشن. خليك في الامان واختار دي. على فكرة ما حدش بيقراها، يعني انت بتحطها حماية لنفسك من اي مساءلة قانونية، لانك طبعا بتستخدم انت اللي انت بتعمله اصلا. الافيليت ده نوع من انواع الاعلانات اصلا، لو حطيت بانر اد في الجنب للمنتج اللي انت بتسوقه ده نوع من انواع الاعلانات. ولو حد قال لك هعمل اعلان مدفوع عندك مش هتقول له لا اكيد يعني. ستيب 3 الخطوه الثالثه advertising and content، الاعلان والمحتوى بتاعك. The owner of this blog will never receive compensation in any way from this blog، يعني انت مش هتاخد اي تعويض من الموقع ده، لا طبعا. The compensation received will never influence the content, topics, or posts made in this blog. All advertising is in the form of advertisements generated by third-party ad network. يعني بيقول إن الكومبنسيشن اللي هتاخده مش هيأثر خالص على المحتوى ولا المواضيع، وإن أي إعلانات هي هتبقى إعلانات معمولة بشخص تالت مش عن طريقك أنت.
This blog abides by word of mouth marketing standards. We believe in honesty of relationship, opinion, and identity. The compensation received may influence the advertising content, topics, or posts made in this blog. This content, advertising space, or post will be clearly identified as paid or sponsored content. هنا بيقول لك إن إحنا بنطبق قوانين الماركتينج بس بأمانة وبرأينا المستقل. التعويض اللي بيجي لنا مش هيأثر، ممكن يأثر على المحتوى الإعلاني أو المواضيع اللي موجودة، وهيبقى موضح تماما إن هو ده حاجة مدفوعة paid أو sponsored لما نحط حاجة بالمعنى ده. الاختيار الرابع compensation received may influence advertising content, topics or posts made in this blog. That content, advertising space or post may not always be identified as paid or sponsored. هنا بتقول ان انت التعويض اللي انت بتاخده ممكن يأثر على المحتوى بتاع الموقع، وان الكلام ده ممكن ما يبقاش عليه علامة ان ده paid او sponsored. طبعا انت تختار ده لان ده affiliate promotion. لو مش affiliate promotion ممكن تختار حاجة من التانية. الاختيار الخطوة الرابعة compensation. بيقول لك هل رأيك اللي انت بتكتبه في الموقع ده متأثر بالتعويض اللي انت بتاخده ولا لا؟ هو اختيار من اتنين. The owner of this blog is not compensated to provide opinion on products, services, websites, and various other topics. The views and opinions expressed on this blog are purely the blog owners. If you claim or appear to be experts on a certain topic or product or service area. ما علينا بقى عشان ما نضيعش وقتكم. هنا بيقول ان هو ما بياخدش تعويض مقابل ان هو يحط رأيه للمنتجات دي. في المقابل هنا بيقول ان هو بياخد تعويض عشان يحط رأيه في المنتجات او الخدمات دي. طبعا انت اكيد بتاخد تعويض لو انت عملت سيلز. كل الخطوات دي هدفها ان انت تخلي نفسك في الامان من اي مساءلة قانونية، مش اكتر يعني. الخطوة الخامسة conflicts of interest، يعني لو في صراعات حصلت او خلافات نشأت مع الناس. بيقول لك هل البلوج بتاعتك متأثرة بأي affiliation you have، يعني بأي affiliate، ان انت affiliate لحد معين، مش شرط يكون موقع برودكت، يعني ممكن يكون مجرد affiliate مع حزب سياسي ان انت متوافق معاه يعني. if it is, your readers should know about them. لو كده لازم القراء بتوعك يعرفوا بالافiliate relationship دي. This blog doesn't contain any content which might present a conflict of interest. This blog does contain content which might present a conflict of interest. This content will always be identified. بيقول إن مفيش محتوى ممكن يعمل خلافات يعني. هنا غالبا الأكتر بيها مقصود بيها هنا الحاجات السياسية على فكرة أو دينية. يعني النقطة دي غالبا هدفها البعد عن العنصرية والحاجات دي، إن أنت ما بتتكلمش في حاجة معينة. لو أنت بتتكلم في موضوع معين ديني أو سياسي أو كده لازم توضحها للقراء بتوعك. This blog does contain content which might present a conflict of interest. This content may not be always identified. The owner of this blog would like to disclose the following existing relationships. These are companies, organizations, or individuals that may have a significant impact on the content of this blog. دي الحاجات اللي جايه دي بيقول لك ان دول الاشخاص او المؤسسات اللي ليهم علاقه مباشره مع صاحب الموقع وممكن ياثروا على المواضيع اللي بتتكتب في الموقع. انت بتشتغل مع مين، باستشاره مين، وسيرف ذا فولوينج كوربوريت ف related the most interesting financial interest. فاحنا لا، هنا ما بينطبقش علينا الكلام ده مش الافيليت ماركتنج. ده لو انت فعلا زي ما قلنا زي حزب سياسي او كده، او انت بتشتغل عند حد وهو مخليك تعمل الكلام ده. فهنا ما فيش، لا البلوج ده ما فيهوش كونتنت يعمل conflict of interest. finish. الخطوة الأخيرة خلاص. انت عامل هما كان 5 6 اللي هو بيديك البوليسي. كل اللي بتعمله ان انت بتاخدها كوبي بيست وتحطها في الموقع بتاعك. لو انت عايز بادج ان انت عاملها في disclosure policy ممكن تحطه. feel free to add modify text. ويقول لك لو انت عايز تعدل براحتك حسب استخداماتك الشخصية. بس كوبي بيست بقى عندك البرايفسي بوليسي، الديسكلوجر بوليسي، وهنا كاتب تحت لو انت عايز تعمل البوليسي بتاعتك حط الصفحة دي. مش شرط يعني، بس ممكن نسيبها كنوع أدبي إن هو الموقع ده اللي عملها لنا يعني. ببلش.
طبعا لو انت عايز تكتب سنيبت هنا، ده السنيبت دي ده جزء بتاع اليوست SEO، ده اللي بيظهر في جوجل للصفحة بتاعتك. لو انت عايز تكتب تفاصيل معينة للصفحة بحيث ان جوجل يقراها يوريها للناس يعني، اوكي، بتعمل edit snippet وبتختار هنا التايتل والسلاج اللي هو الجزء ال URL اللي بعد الدومين ده على طول، والديسكريبشن اللي هو ايه الشرح بتاع البوست. هنا ما يهمناش قوي في الصفحات دي يعني. view post ظهرت تحت disclosure policy جنب الحاجات التانية. لو عايز تعمل about برضه هتعملها كأنها custom legal page وتكتب البيانات الشخصية عنك. أنا مش هعملها هنا دلوقتي، مش مهمة يعني، وخصوصا ده موقع تعليمي فمش فارقة كتير. فاضل الكونتاكت اس بيج، دي هنعملها بقى من البلجن بتاع الفورمز، الووردبريس فورمز ده، وهعمل اد نيو كونتاكت اس فورم نيم، وهنعمل سيمبل كونتاكت فورم. فهنا بيقول لك ايه الحاجات اللي انت عايز تحطها في صفحة كونتاكت اس دي. عايز احط سنجل لاين تكست هنا، نكتب يعني سطر فيه مثلا click to edit، واكتب هنا بس بكتب اللي هيظهر فيه. مثلا هنقول welcome please use the form below to contact us. We will do our best to get back to you as soon as possible. هنا بقول له ان استخدم الفورم اللي تحت دي للاتصال بينا، وان احنا هنعمل اقصى ما في وسعنا ان احنا نرد عليك باسرع ما يمكن. لا ثانية كده، غالبا دي مش هتظهر. لا خلاص، لا ده فيلد لو انت عايز use the form below to contact us. هو ظهر هنا بس هو ده كده فيلد هو مطلوب ان هو يعمله، فلا كده يبقى مش هتفيدنا حتة زي دي. انا كنت فاكر ان هي هتدينا امكانية ان احنا نكتب بس التكست ده وما يطلبش منه ان هو يحط حاجة تانية، فخلاص هنمسحها. فهنا العلامة الحمراء دي طبعا معناها دي حاجة مطلوبة لازم تتعمل، اللي هو النيم first name وال last name. هو المفروض يبقى فيه إمكانية بس إن هو يبقى ال first name بس، نعمل edit خليناها name بس لأن مش كل الناس هتقعد تكتب اسمها بالكامل يعني. والإيميل أدرس بتاعه طبعا، وإيه الكومنت أو المسج اللي هو عايز يحطها، والسبميت باتون. فهو ده بس كل المطلوب يعني. فهنا بتختار إذا كانت required ولا لأ. طبعا التلاتة هنا required. field options تمام، بس هنعمل save. احنا في خطوة مهمة بقى ان احنا الايميل اللي هو لما يدخل البيانات دي هيوصلنا عليه الايميل بتاع الكونتاكت اس بتاعه ده، توصلنا فين يعني هو مجرد ما يدخلها هتوصلنا ازاي. فاحنا عايزين نروح في السيتنجز general form. انا بس بفتكرها معاكم لان انا بقالي فترة طويلة كنت بعمل كوبي بيست ما كنتش بعملها يعني. ادمن ايميل، هو هنا في النوتيفيكيشنز في الادمن ايميل هو اوتوماتيك عملها، والادمن ايميل اوريدي اللي احنا عملناه في الاول خالص اللي هو admin اسم الموقع quit 9 to 5 institute. بس كده confirmation رسالة التأكيد اللي هيشوفها الشخص اللي هيعمل الكونتاكت يملى الكونتاكت us page دي. Thanks for contacting us. We will be in touch with you shortly.
تمام كده كله سيف خلاص. كده الصفحة بقت جاهزة، الفورم بقت جاهزة، كل المطلوب مننا هنعمل لها input. هناخد ال الكود ده وهنحطه في صفحة جديدة. هنا بيديك فيديو بيعرفك لو انت عايز تعرف ازاي تعمل لها embed يعني تحطها في الصفحة بتاعتك. هنروح بقى على نقفل دي خلاص كده مش عايزينها. هنروح هو هنا عملها هنا اوتوماتيك في الفورم خلاص ظهرت، دي مش الصفحة دي الفورم على فكرة. لو عايز تعمل فورمز تانية اوكي براحتك. هتروح على الاوتو تيرمز تاني، احنا قلنا عايزينها تظهر تحت فهنعمل اد ليجال بيجز. في طبعا طرق تانية لو حد موقع تاني وبلجنز تانية اوكي، انا بقول اللي انا بستخدمه. كونتاكت بس، وهنحط الكود ده بس، ده كل اللي هنعمله. هنا السلاج لا احنا عايزين نخليها كده، المفروض السلاج يبقى سمول. الكلام اللي كنا كتبناه قبل كده. لو انت عايز بقى تعمل حاجة واو يعني وكده، في صفحة الكونتاكت اس بيج دي بتزود بقى الايميل بتاعك، بتزود لو انت عندك عنوان للشركة بتحط العنوان للشركة، بتحط ارقام تليفونات الاتصال بيك. ده طبعا للشركات حاجة مهمة جدا انها تتحط، بس طبعا هنا احنا موقع صغير مش فارق معانا الكلام ده. ببلش. نشوف كده الصفحة، بقت الصفحة جاهزة. طب نجرب كده ان نعمل اي حاجة، مش هنحط ايميل حقيقي يعني. هاي submit. Thanks for contacting us. We'll be in touch with you shortly. المفروض ان انا كده جالي ايميل بال بال بالنوتيفيكيشن دي، بتدخل على الايميل بتاعك تتاكد برضه عشان تتاكد ان هي شغاله تمام ومفيش اي مشاكل. آه... عايزين نشوف كده الموقع، الصفحات ظهرت تحت. تمام هنا ظهرت كونتاكت اس بيج تحت. كده خلصنا الصفحات اللي احنا محتاجين نحطها. وبقول برضو بنصح ان انت تزود صفحة about page، تحط صفحة about you خاصة بيك يعني. و بس كده الموقع جاهز تماما. نبتدي بقى ان شاء الله المرة الجاية هنحط البيج الرئيسية بتاعتنا، هي التمهيد للريفيو. مش طبعا مش تبقى ريفيو لسه لان البرودكت ما نزلش، فمش منطقي ان انا احط ريفيو دلوقتي، الا لو انت اوريدي خدت البرودكت من صاحبه يعني كهدية مجانية تقدر تعمل الريفيو بتاعك. بس برضو انا ما بفضلش انك تحط ريفيو دلوقتي لان الناس كتير هتسرقه منك من الاخر يعني. ف بس هو اللي فاضل دلوقتي هتبقى صفحة الريفيو التمهيدية الأولانية. بعد كده هنبتدي نطلب المقالات التانية أو هنقول ازاي هنكتبها، وبعد كده هنقول ازاي نكتب ريفيو حقيقية بقى وايه البونص اللي ممكن نقدمه. وبعد كده طبعا هنخش على الSEO والقصة بتاعة الباك لينكس وكده. كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو النهاردة. أسيبكم دلوقتي ونتقابل قريب إن شاء الله.